السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنىكم نتوما كتشوفوا هذا المنظر الرائع وانتم بصحة وسلامه، ومرحبا بالضيوف الجداد اللي تضموا عندي. نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ونكون عند حسن الظن ديالكم، ونتمنى ان شاء الله الصحة والتوفيق للجميع. مرحبا باللي كيكتبوا لي في التعاليق وكيقول لك حنا من الجزائر. اهلا واهلا واهلا، الف الف سهلا بكم وعلى راسي، كنا خاوه خاوه. مرحبا بكم عندي. اليوم خرجنا واحد الخريجه، بغينا نتغداو برا، حبيت نشاركها معكم، ما نبخل عليكم لا بمنظر زوين ولا بتا شي حاجه. كلشي ان شاء الله غيكون عند حسن الظن ديالكم وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، وان شاء الله خليكم مع الفيديو الاخر شوفوا المنظر والطبيعة الزوينة. هادي جات حدا واحد البلاصه، المهم انا باقا في النواحي د وزان، يعني هادي جات ما بين الجبل ابو در، كيسميوه ابو دروه، سميتها هاد البلاصة سميتها ابو دروه، يعني جات في حدا وزان، في الدخلة د وزان. هذا هو البحير، كيسميوه البحير هنايا. في واحد البط، منظر رائع وجميل. وخليكم مع الفيديو الاخر ان شاء الله هنا الاعجاب ديالكم. كاين ما يتشاف، خليتو لي في التعاليق، كاين شي اخوات وطلبوا لي في التعاليق خلينا مع البادية، صورينا غير داك الشيء ديال البادية راه كيعجبنا، وانا ان شاء الله غادا ندير لكم داك الشيء ديال البادية زوين، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن، حيت هاد النهار الحد ما شاء الله الناس كاملين كيخرجوا لهاد البلايصه، كيتمتعوا كيمتعوا وليداتهم، كيخرجوا هنايا. ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة ونعجب المشاهدين كاملين. قلتوا صوروا لي في البادية، انا على وجدكم، انا جالسة كنمشي للبلايص الزوينين، تستاهلوا نتوما تشوفوا. هاد البحيرة دايرين فيها ممنوع السباحة، هنايا دايرينها ممنوع يعني السباحة عشان هي فيها الطيور. هاد البيت ديالاش؟ تبارك الله على منظر. واحد المنظر رائع صراحة. هنا داير الجليسات هنايا، هادو جليسات بحال هكا، اللي بغى يجلس هنايا كاينه كراسة الطابله حدا هذا المنظر الجميل. واش التريكو دايرها مقطيه بها كرشي لا. سترة. خرجنا نتغداو هنايا. قلنا نشاركوه معاكم هاد الغدا وهاد الخريجه، كونوا خفاف ظراف على قلوبكم. الله يلا كردينا الطاجين هنا. ايوا هذا الفطور، حتى الفطور كنفطروه برا ما شاء الله تبارك الله. الله يعطي الصحة لمولات الكيكه. ديري ديك الرزيزه هكا نشوف كي دايرة هكا، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. والبيض والرزه. بدينا معكم من الفطور، هذا هو الفطور، ونخليكم معنا للغدا ان شاء الله يا ربي. وحتى الزيتون جيبي السكر تما بعدا ونردوه نص تاع سكتي. هذا راه الزيتون جابته ليا السيدة، انا كنصور. ديروا التصوير هو يكون طبيعي، كنصور طبيعية. ها كاين لا نفاق ولا زواق، ما غنمونطيهش، غنخليه هكا. ايوا هادشي كلشي شعبي، كلشي زوين صحي، ماشي شعبي، كلشي صحي. هذا الزيت العود، والله الا جايبه لنا جديد، من الجبل، من الجبل. هذا الزيت ديال الجبل كي داير تبارك الله، الصلاة على النبي. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. دعيو مع هذه اللي جابت لي الزيتون والزيت، ما تدعيوش مع اللي جابت لي الكيكه والرزيزه واللي جابت لي الرزيزه، البيض والرزيزه والزيتون والزيت، واللي جابت الكيكه الله يعطيها الرضا. صافي انا دعيت معاك انا. هذيك راه بحال هذا الدجاج. والله العظيم حد ما صورت الحرج وصورت كلشي. قالت لي بالصافي بغى يمشي. ها انت اختي غزال ما شاء الله، الله لا واعر. الفلوس او كما قال السوسي. نشوفوهم تكون غادا السعودية على شحال كانت كتزوق لنا. سولي ماما. كنضحك كنضحك العظيم جايبه على اساس الزواق من الدار. بدي نسيبتي بركة. لا غزاله كنتصور غزاله غزاله. انا تنموت حبيبه، انا تنموت. مثلا باش نجلس الحانوت بحال اللي قنطني. ها الرز اللي كنت غنديرو ما درتوش. صافي هي كيقنط الله يحسن العون. واش كنت كيفاش؟ ها كل خلطه ناخذ الطريقة ولا وانت تهضر مع بنت هذه في الصيف ما توقفش والله لا وقفت. تطلعوا الوزانين من هنا في واحد البلاصة ديال الديزه ولا الديزه تكونوا فيها الوزانيين. اجي تاكلي. لا اكل. تعالي تعالي تاكلي. ماشي نقول لك ماشي ولات عليكم الشمس. انا اللي جاية فيا الشمس واقيلا. اجي معاك لهنا. كدر يجيبوا غير رقيقه صاحبتي. هما دابا بغاو يطنزوا عليه اللي شافوه غادي مع صاحبته. اما الشواسع كيجي غزال يا نوريه. يا والله الفلوس شافوا. هذه النهاية. بغاو يصيدوا. هذه النهاية سالينا اخر الفيديو. طاح ضربه الكولا. الله يرحمها ويمتها. امين. الله يرحمها ويمتها بحطت راسها. امين. الله يعطيها شي صحة جديدة. امين. الله يعاونها على رضا الوالدين. امين. امين. وخياتها. امين. والعزيز عليها. امين. وتجي في النجا وتجي في النجا. هي ولدي امين امين امين. مع المشاهدين وحبابها الله يشد فيهم. امين. اللي ما عندوش وليدات الله يلحقوا بيهم. امين. الله يعطيهم له. واللي عنده الله يشد له فيهم. داخل المغرب وخارج المغرب. وخارج المغرب. امين. اللي ما عندوش وليدات الله يحطيه وليداته. يا ربي يسترهم ويحفظهم وينجيهم من هاد كونيره. امين. من هاد كورونا صغير وكبير. الله خارج برا وداخل برا. امين. الله يعزهم. الله يشد فيهم. الله يعطيهم صحتهم. قرقبه وتلبرح السوارت. بركة.